مرحبا، كيفكن؟ يا رب تكونوا بخير جميعا. وصفة اليوم وصفة حلو فرنسي، وصفة طيبة كتير سهلة، ما بدها كتير وقت وحتى ما بدها كتير مقادير. كل اللي علينا لحتى نحصل على ماكرون طيب وشكله حلو انه ننتبه للطريقة اللي عم نشتغل فيها واللي عم نحضر فيها الماكرون. الفيديو شوي طويل بعرف، بس انا بهيدا الفيديو ذاكرة تفاصيل كتير مهمة لحتى نحصل على ماكرون ناجح. بالمناسبة أنا أول مرة كنت بحضره بالبيت، وشوفوا قديش طلع ظابط، طلع شكل الماكرون كتير كيوت وطعمتهم طلعت كتير طيبة. احضروا معي الفيديو للآخر لتشوفوا شو هن التركات، التفاصيل الصغيرة اللي بتخلي الماكرون يطلع معنا ناجح ولذيذ أهم شي طبعا. هيدا قوامه هيك لازم يكون من جوا. لازم تجربوا الوصفة لأنه كتير طيبة وكتير سهلة. هلأ خلينا نبلش. عنا المكونات الجافة هن دجا مطحونين، بس نحنا لازم ننعمهم أكتر بالخلاط. رح يكون في عندي كوب سكر بودرة ناعم واحد، رح اكتب لكم المقادير بصندوق الوصف، وبثلاث ارباع الكوب طحين اللوز. كتير مهم انه ننعمهم زيادة ويكونوا كتير ناعمين لحتى نحصل على ماكرون ناجح. بعد ما طحناهم بالخلاط بدنا ننخلهم لحتى نتأكد انه ما ضل فيهم ابدا كباتيل، لازم يكونوا كتير ناعمين. شوفوا كيف هيدول بنتخلص منهم بهاي الطريقة. هيدي النتيجة يلي لازم نوصلها. هلأ رح يكون في عنا بالمقابل بيضتين، رح نستعمل بياض البيض. انا رح افصلهم بهاي الطريقة. عطول منلاقي انه البياض مجرد ما فتحنا البيضة بينزل قبل الصفار، الصفار بيكون اجمد شوي، وننتبه انه ابدا ما لازم يكون في صفار فيهم. نحضر الكريمة، كريمة الماكرون. رح نبلش انه نخفق على درجة الخلاط تكون شوي خفيفة، بس بلش يتكون عنا الفقاعات مع هيدا اللون الابيض من اول خلاط. طول ما نحنا عم نخفق كمان عم نحرك ايدنا. شوفوا هلأ منلاحظ انه حجمهم بلش يتدوبل. هيدول الخطوات اللي بيكونوا عم بوصلونا انه نحنا عم نشتغل صح. نوصل لهاي المرحلة رح نضيف معلقة ملح صغيرة، وبنبلش نضيف ربع كوب سكر بودرة بس بالتدريج. بنبلش نخفق. طول ما نحنا عم نخفق بنكون عم نضيف السكر يلي نحنا عم نستعمله، طبعا سكر بودرة، ما تستعملوا سكر عادي ابدا. نحنا بنضل عم نخفق لنوصل لمحل انه عن جد يصير عنا كريمة شوي جامدة. هايدي النتيجة على الخلاط هي اللي بتبين لنا انه زبطوا معنا وطلعوا ناجحين. بعد ما نوصل لهاي المرحلة اذا بتحبوا تضيفوا اي لون، استعملت انا لون البينك، واذا بدكم تخلوهن لون ابيض كمان بيمشي الحال. بعد ما نضيف لون ما بنخلط كتير، مجرد انه ندمج اللون فيهن وخلص عشان ما نرجع ننزع الكريمة. كيف بتأكد انه زبطوا معي؟ بقلبهم رح يضلهم متل ما هن ما يتحركوا، فهيك كريمة الماكرون زابطة معي. هلأ رح بلش ضيف المكونات الجافة، انا بضيفهم على مرحلتين. طريقة التحريك بتكون دائرية وبعدين على النص، وكتير مهم نتخلص من الهواء. يعني نحنا هاي الطريقة نحنا عم نحرك الماكرون بهاي الطريقة، نحنا بنكون عم نتخلص من الهواء وبنكون عم نخفقهم سوا.
عم ندمجهم. هيك صاروا جاهزين. حطيت انا كوب راح احط فيه الكيس اللي انا بحط فيه الاشياء اللي بفرزهم، رح استعمله. بحط فيه عندي خليط المكرون، واذا عنا الكيس تاعول الكريمة فينا نستعمله اكيد، بس انا ما كان متوفر عندي فاستعملت هاي الطريقة. مهم انه نستعمل كيس يكون شوي قاسي شوي سميك. رح اقربهم على زاوية واحدة من الكيس. هلأ بصينية الفرن رح استعمل ورقة زبدة وبقص طرف الكيس من فوق، يعني الترو بتكون كتير صغيرة، وببلش صفهم بالصينية على شكل سيركل. هلأ في هيدي الخطوة كتير مهمة، انه نحنا بدنا نشيل كل الهواء من المكرون بعد ما صفيناهم بالصينية. فنحنا منخبط الصينية لنوصل لمرحلة انه المكرون ما بقى فيهم هواء، ومنتركهم ينشفوا تقريبا نص ساعة، منخليهم على جنب. هلا انا رح احضر الكريمة يلي بدي احشي فيها المكرون. عندي رح يكون في زبدة، بخفقهم بالخلاط لنوصل لهي المرحلة. بعدين بلش ضيف عليهم سكر بودرة. هون السكر انتو بتتحكموا بالكمية حسب قد بتحبوه حلو، الكريمة بتحبوها حلوة، بس انا ما كترت كمية السكر لانه المكرون ديجا حلو كتير. بضيف السكر على مراحل وبكون عم بخفق. استعملت وعاء شوي غميق لانه بتعرفوا نحن وعم نخفق زبدة وسكر عشان ما نوسخ الدنيا. هلا بعد ما حطيت السكر حطيت رشة ملح. رح استعمل نكهة الفانيليا، فيكن تستعملوا اي نكهة انتو بدكن اياها. وكمان عندي معلقة واحدة من كريمة الخفق. رح لمن مرة تانية على نص الوعاء وبعدين اخفقن، وهيك بتكون هاي الخطوة الأخيرة لحتى تتكون عنا الكريمة. هاي الكريمة فينا نستعملها في بكتير أنواع حلو. هيك صارت جاهزة. رح اقسمها قسمين، قسم رح احطله لون والقسم التاني رح خليه على لونه. هستعمل نفس اللون اللي استعملته بالماكرو. هلأ بعد ما تركت الماكرون ينشف رح نجرب هيدي الطريقة. يعني منلمس الماكرون بهاي الطريقة عمهلنا. اذا طلع اصبعنا ناشف فهيك بكونوا صاروا جاهزين. الفرن منحميه قبل بربع ساعة درجة حرارة 150، وبس بدنا نحط الماكرون مننزله على درجة حرارة 100. بس اذا الفرن عنا بطيء منحطه على 120 ماكسيموم، ما منزيد الحرارة اكتر من هيك ابدا. وعلى 12 دقيقة منعير 12 دقيقة على القد. بنفتح الفرن منشوف اذا الماكرون صار طبقتين بكون خلص عنا الماكرون، بنشيله من الفرن. واذا لا بنتركهم بعد 5 دقايق وبعدين بنشيلهم. الطبقتين اللي انا عم بحكي عنهم هلا رح فرجيكم اياهم هون بالفيديو. طبقة منحسها هيك خشنة، والطبقة الفوقانية بتكون ناعمة. شوفوا كيف. طبعا رح نتركهم يبردوا تقريبا نص ساعة كمان، لانه ابدا ما فينا نقبعهم وهن سخنين، رح ينتزعوا معنا. بعد ما يبردوا بينقبعوا معنا بكل سهولة. شوفوا كيف انا عم شيلهم بكل سهولة، ما عم بيلزقوا وما عم بيكونوا صعبين. المهم انه نتركهم يبردوا قبل ما نشيلهم. هلا رح نحشيهم بعد ما بردوا وشلناهم من الصينية بالكريمة اللي حضرناها، ومنطبقهم على بعض. هيك بيكون عنا ماكرون مثل اللي منجيبه من برا، ناجح وطعمتهم كانت كتير طيبة.
انتبهوا للتركات اللي انا قلت عنهم وبتحصلوا على ماكرون عن جد ناجح وطيب كتير. واذا اول مرة بتفوتوا على قناتي ما تنسوا اللايك والسبسكرايب.